السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وبصحه جيدة يا رب. اليوم الفيديو تاع اليوم راح نغيرو، ماهوش les زربيه برك. اليوم هذا الفيديو لكل وحده مبتدئة في دارها، زوجة جديدة. هذا الفيديو يخص الزوجات جدد اللي مثلا دوكا تقولك انا بديت دار جديدة وما عندي والو، مازال ما عمرتش داري وما عندي حتى حاجة. donc تبعي الفيديو للاخر، ان شاء الله يا ربي راح نعطيكم الطاقة الايجابية، وان شاء الله يا ربي راح نعطيكم افكار وكيفاش راح ديروا الحوايج اللي يخصوكم، نصائح يعني للاخوات. اول حاجة، انا كما كنت حكيت لكم من قبل، ما المهم بين قوسين الفيديو هذا ماشي نزوخ ولا نفوخ ولا، parce que كاين ناس يديروا في بالهم شغل كي تزوخي ولا تفوخي ولا ما على باليش. انا la vidéo juste درتها باش نمد لكم التحفيز والطاقة الايجابية. البنات، انا بديت من الصفر، قلت لكم نهار اللي درت الدار ما كان عندي حتى حاجة. اول حاجة، صدقوني la table برك على ما هنا كل زعما هكا ما كانتش عندي. الحمد لله، كي تكوني انتي مرا فحله، كيما يقولوا تاع بكري، الخير مرا والشر مرا. كي تكوني انتي مرا فحله، صدقيني، وتبداي بحاجة حاجة وتعرفي كيفاش تتصرفي. دائما لازم يكون عندك ال plan اللي تمشي به، وتعرفي كل حاجة ديريها في بلاصتها، وقت الماكلة ماكله، وقت الشراب الشراب، وقت كل حاجة ديريها. ماشي تروحي، كاين ناس طيب طيب ومن بعد واسمو imaginez تبدا طيش في الماكله، يعني هذاك اللي راح طيشيها الماكلة هذيك اللي حطيشيها كاين ناس محتاجين. au même temps انت خصك صوالح اخرين، لازم تكوني عندك نظام تمشي به، un programme تمشي به باش خصك تلحقي للصوالح. هاد الصوالح اللي راني نوري لكم كامل، قبل ما نقول لكم، صدقوني هادو كامل بصوارد ارفيا. كيما على بالكم كامل انا راني coach في ارفيا وراني نخدم مع ارفيا. اول حاجة قلت لكم la table ما كانتش عندي، الحمد لله شريت هاد la table هايديك، راني مديت لها غير هاد ال nappe باش ما تخسرليش. voilà، هايديك شاريه هاد la table. من قبل صدقوني ما كانتش عندي، لانه كما على بالكم راني كاريه، وما زختش عليكم ما فخت عليكم، راني في دار الكرا. هذه جاية لست كراسة، عندها ست كراسة، وشريت لهم هاد ال nappe. هما جايين غير واسمو، دقيقة برك نوريكم، جايين كيما هكا. شريت لهم هاد les nappes parce que ال nappe هذا يخرج على هاد الاخر، هاد les couvres تاع الكراسة يخرجوا لي على هاد ال nappe. كذلك مثلا نتيا تشوفي روحك ما عندكش la cocotte، وحنا على بالنا كامل la cocotte كاين، حنا كيما حنا في سطيف نقولوا كوكوطه. مثلا نتيا اختي ما تجيش نتيا كي كاريه ما عندكش كوكوطه، ما عندكش مثلا برمه ولا عفسه، تروحي تبداي لي مثلا تروحي تشري لي انايا واش يسميوه service تاع 400 ولا 5، دسيه كيما يقولوها ناس الغرب، غير تخبيه، وانتيا même pas كوكوطا اللي تسهل عليك الامور ما عندكش. donc انا وحده من الناس ما كانتش عندي la cocotte، كانت عندي juste البرمة ومقله، والمقله تاعي كانت عندي وحده صغيره، donc عاودت شريت هذه الكبيرة، نوريها لكم. voilà، parce que هذه مثلا كيما في رمضان نحات عليا شده كبيرة على مع البوراك وكلش. انا الزوج اعطيلو البوراك وخليه. هذه شريتها هاي ليك، واش يجي فيها كامل تعرفوها تاع Kitchen، هايلة ما شاء الله. فيها تجيك هذه la cocotte الكبيرة فيها خمس اطارات، وتجيك هذه الصغيرة فيها ثلاثة اطارات، و même temps تقدري تبدليهم. عندهم هذا المغط تاع la cocotte ها وراه. انا عندي دوكا تقريبا بالك عندي 4 mois ولا اكثر من اللي شريتها. voilà، و même temps تجي كيما هكا، هاي ليك صغيره، هذه صغيرة تحبي ديريها برمه، تحبي ديريها كوكوت، حاجة مليحة بزاف بزاف. و même temps يجيو معاهم هادو، هذه المغط تاع البرمة، و même temps تحبي ديريها مرميطه، هاي ليك تجي فيها هاد المغط. هادو انا مانيش نستعملهم parce que déjà عندي المغط تاعي الاخرين. voilà، هاي ليك، وتجي فيها هذه لي واسمو باش نعيطوا لها تاع تحبي تقلي بطاطا، تحبي ديري واسمو. هاي ليك يجي معاها زوج les joints، les joints اللي راهو فيها، لو كان يخسر لك عندك هذا double يزيد يجي معاها. donc هنايا هذه شريتها ب1800. هذيك الاخر واسمو واسمها المرميط الاخر، هذيك المقله الكبيرة شريتها ب400. شريه هذا الاخر الطاس كيف كيف، ما شاء الله هايل هذا الطاس هذا، كي تحبي ديري les jus والله يسهل عليك. انا وحده من الناس ما نكذبش عليكم، دراهمي كامل راحوا في الكازوز، وانا تبان لي نقص من الكازوز parce que يكذب عليك دوكا وقت les fruits كامل ما كاش كيما les jus. يجي دقيقه، انا الطاس راهو في ال frigidaire parce que راني مدايره فيه ال jus. هاولي كيجي كيما راهو هكا في الفوط. دقيقة برك، تجي معاه هاد العفسه، تجي مع هذاك الطاس و même temps تجي مع هذه العفسة كي تحبي ترحي بها صوالح اخرين، مثلا هكا les épices ولا. voilà، هاي ليك ترحي بها جاية تاع الاخر تجي معاه و même temps هاوليك منا تاعو اللي نرحيو بها. هاوليك منا، سامحوني parce que راني حطيتهم على la table. هاوليك تاعو اللي نديرو به، حطاتو هنايا. donc اذا حبيتي ديري تاويل، هنايا عندي القضيان تاعي تاع هذيك المقله، جات بالمغط تاعها. شوفوا، اذا حبيتي تكوني مرا فحله، كامل بدينا من الصفر، صدقوني. معناتها دوكا خاصة الزواج، بزاف بنات تقولك انايا ما نديش واحد فقير وما نقدرش ولازم لي كذا. صدقيني، الزواج ماهوش مبني على الفقر ولا على الزوج. تختاري الزوج اللي يكون متربي، عنده الاخلاق، يخاف ربي سبحانه. اذا كان الراجل هذاك يخاف ربي سبحانه، صدقيني غير تروحي معاه بعيد. من بعد الحوايج هادو، الارزاق ترزاق، ربي هو اللي يسيرهم. وانتي المراة كي تكوني مراة، حنا بكري قلت لكم يقولوا الخير مراة والشر مراة. كي تكوني انتي فحله، ديري كلش، تعاوني راجلك، توقفي معاه، تعرفي كيفاش تسيري الامور، انت اللي تسيري الدار parce que انت هي ربة المنزل، على بالك واش كاين واش ما كانش. راجل مسكين من يخرج الصباح ما يجيش الاخر. donc مثلا كيما القضيان، احنا نعطيكم طريقه، كنت حابة نديرها لكم فيديو خاص، لكن معليش نزيد نعطيكم طريقه هكا على السريع، والمرة الجاية ندير لكم تاع ال planeur. انا عندي planeur نخدم به، المرة الجاية باذن الله نعطيكم كيفاش نخدم بهذاك ال planeur. كيما القضيان، كي تروحي نتيا تقضي على ضربه، اقضي القضيان تاع الشهر complet. انا des fois كاين قضيان نقول تاع شهر، ومن بعد نلقاه يحكم لي اكثر من شهر. par exemple هادو هكا العجائن شريهم على ضربه. عندك مثلا كيما ها العجائن شريتهم على ضربه، هادو الحوايج هادو تاع les épices والاخر، السكر مثلا كي تشري اكيد راح يحكم لك شهرين ولا، surtout تعودوا عائلة صغيره. نهضر على عائلة صغيرة مثلا تاع زوج ولا هكا. الزيت مثلا، انا كنت نشري الزيت نشري بالبيدون تاع 5، دوكا رجعت مثلا الزيت نشري بالقرعه، نشري هذوك القرع تاع 2 اطرات. لقيت كي رحت شفت في l'alimentation باللي بيدون يدير 65,000، وانا في شهرين presque يشدو، نحكم غير déjà عندي مثلا اطرتين شريتهم من قبل، ça fait شغل 6 اطرات يشدوا لي شهر normal. مانيش من النوع اللي نقلي بزاف، نحب ندير كل مرة دايرة programme. كيف كيف par exemple الدجاج والحوت وكامل، كون تعرفي كيفاش تنظمي روحك. قال ما مثلا في ال week-end دوكا، قال مثلا نهار الجمعة انايا ندير بربوشه normal، نهز 100,000 نجيبها اللحم، نديرها اللحم، نديرها باللحم وندير بربوشه. مثلا الايامات الاخرين نجيب دجاجه، نسيي كيفاش هذيك الدجاجة نقسم، ندير ايامات ندير مثلا هكا بطاطا بكوكوطا بالدجاج، ندير ما على انا نص هكا نخلي الاخر نحمر ونزيد كش ما نزيد معاها شوية حميص. فهمتوني؟ لازم انتي تكوني فحله، ديري programme تاعك اللي تمشي. par exemple انا البيض مثلا ما نروح نشري بالبلاطو ب50,000، des fois يديروا هذيك promotion هاي ليك تاع ثلاثة بلاطوات ب100 واش ولا تسقام لي، نلقى روحي négocié ت مثلا ال50 اخرى، هاي ليك 50 الاخرى ما عادش فاش تمديها. لازم تولي عندك عقلية استثمار، فهمتوني؟ تولي دائما تحاولي كيفاش تستثمري الدراهم، وتحاولي كيفاش تولي عندك هذيك العقلية تاع نخمم وين دراهمي نحطهم. على خاطر علاه كي تقضي هكذا بالشهر، c'est bon، ça y est، عندك القضية نتاع الشهر، ما غاديش كل دقيقه. اول حاجة توفري الوقت، ما حش الراجل هذاك كل دقيقة روح جيب لي كذا، روح كذا، ولا انت تخرجي. وحنا فينا طبيعه، مثلا تكوني رايحة للحانوت، انا ما فات صرالي par exemple حتشري عفسه مثلا حليب ولا، تلقاي روحك رحتي تشري مثلا كونديا، paquet كونديا حليب، تلقاي روحك ديتي 50,000. هذا كيدير نقولوها 16,000 ولا تلقاي 50,000، زدتي كملتيها شريتيها عفايس اخرين. تما الله غالب، حنا هذاك ما كان. تروحي للحانوت تسخفي هزي كذا كذا، تلقاي روحك 50 هذيك راحت. donc انا باش ما نبقاش à chaque fois نروح للحانوت ونشوف، ندير قضياني تاع شهر. حاجة واحدة اخرى، زكايط كيما نقولوها حنا بسطايفيه، حنا الكاطوات والعفايس هذو، اول حاجة والله ما راهم ملح، وزيد بزيادة شغل كيما نقولها ملاح خطرات على خطرات، ماشي كل يوم. انا وحده من الناس لقيت روحي كنت ديما مثلا الحليب نلقى روحي بلي نشربو بعفايس نشري من برا، ولا لقيت بلي دراهم يطيروا في السما. واش وليت ندير؟ قال par exemple في ال week-end، على الاقل في ال week-end مثلا بالجمعة ولا السبت، الوقت اللي عندك روحي ديري هذيك هكا مسكوتشو، حطي دقيقة برك نوري لكم، تحطيه في الاخر، ديريها وتحطي فيه بلاره، وكل مرة تجبدي وحطي لهم، تحكم لك على الاقل 3 jours ولا كي وفرتي عليك. حاجة واحدة اخرى، ال goûter تاع ولادك، ما تبقايش كل صباح هيا هيا نروحو. مثلا انا دوكا ال goûter بنتي كي عاد تقرا السنة الاولى تدي غير بالنهار الثلاثاء و presque والخميس، mais كي كانت تقرا تحضيري كانت تدي كل يوم. معناتها انت يكون كل يوم تروحي هيا هيا، تلقاي كل يوم تصرفي 20 mille ولا 30 mille، تلقاي روحك كي تصرفي. روحي ديري ال goûter تاع الشهر، ولا خلينا على الاقل une semaine. par exemple شري مكسرات، شري هذاك الكاطو، شريه directement ب la boîte، كل مرة عطي لها حبه هكا، شكاره وحده، راهم يتباعوا هكا directement. انا ما راهش هنا. رهف، جيبي لي الكاطو هذاك يوم فات des goûters. جيبي لها مثلا، شريه لها على ضربه. صحيتي ماما، جيبي لي، جيبيه لها على ضربه، وهكا à chaque fois كي تروح عطي لها واحد. و je préfère ال goûter يكونوا des fruits. انا وحده من الناس نبغي نمد لها الاكثرية les fruits. هذا كل هذا مليح بزاف. هذه normalement يجي فيها 10، voilà، يجي فيها 10 كيما هكا. هما تنمو يبغيو، باش ما تظليش كل مرة تشري بالوحدة تسقاملك، شري directement paquet وكل مرة تعطي لها هكا تدي. وانا je préfère les fruits صراحه. دوكا كاين les fruits، كاين الاخر اسمه عاود دخل المشماش، دخلت زعروره ومنا، مليح الواحد يعطي لهم les fruits، ديريهم لها في porte-manger وتدي. donc صدقيني كي تكوني انتي مرا منظمة وتعرفي كيفاش تسيري، رايحة توفري عليك بزاف بزاف. وانا قلت لكم هادو كامل شريتهم بدراهم ارفيا. هذا الطاس سقام لي 500 واش 540 وقيل ولا، مهم 500 وحاجه من الشفيه، parce que الزوج اللي راح جابوا لي. هذه la cocotte سقامت لي ب 1800. هذيك المقله قلت لكم سقامت لي 400 واش مانيش شافيه، او 50 ولا 30 ولا، المهم ب 400. la table سقامت لي 7 ملايين، خلاها لي 6 ملايين ونص، parce que ما شاء الله جاية في ال bois rouge ومليحه، يعني vraiment نحات عليا شده كبيره، parce que انا كي كاريه عندي الاخر تاعي potager صغير. المرة الجاية نوريكم كوزينه صغيره. بصح نشوف انه كي تكوني انتي مرا فحله وانتي تبدلي العقليه، ماشي كي تعود مثلا ظروفك صعيبة يكذب عليك هذوك اللي يجيو يزوخو ويفوخو عليكم وانا كامل الناس بداو من الصفر، كامل كامل. حنا عندنا جداتنا، كي نشوفوا الوقت اللي عاشوا فيه جداتنا والوقت اللي رانا فيه نحمدوا ربي ونشكروه. هما مساكن كانوا يطيبوا على النار، كانوا. حنا كي تجي تشوفي الحمد لله ماهيش ميزيريه. زعما كي تجي وحده تقول لك انا normal، مادام عندك الماء في الحيط كيما يقولوها وتريسيتي في الخيط ما راكيش في ميزيريه، يكذب عليك. donc ماذا بينا ان شاء الله يا ربي كل وحده تكون فحله. والراجل ماهوش الراجل اللي عنده الماده. احنا تغيرت المفاهيم، ولاو الناس يشوفوا الرجله انه واحد لاباس به، حاشا يعني الناس اللي تفهم. الراجل اللي يكون وليد فاميليا عنده اخلاق ومتربي، هذاك هو سيد الرجال. اما هادو تاع المادة ويكون ماشي متربي، انا pour moi ما existe يش هذا، ماهوش هذا هو الرجله. كيكون انسان متخلق، يخاف ربي سبحانه، يخاف ربي فيك، يخمم عليك، فهمتي؟ هذيك هي الرجله. donc ماذا بكم كامل تختاروا من هذا المنبر، ونصيحة لكل أخت، وانت اللي بديتي من الصفر مازال ما عندك شي لو كان مغرفة. أنا أختك وكنت هكذاك، صدقوني كنت ما عنديش à part ال frigidaire، ما عندي لا فورنو، ما عندي cuisinière، ما عندي والو. نهار اللي سكنت وكريت ما عندي والو، بديت من الصفر، machine à laver ما عنديش. بصح بشوية بشوية يرزقك ربي، ولازم انتي تكوني قافزه ولازم تخدمي. دوكا الراجل الله غالب ما يقدرش وحده. واش يكفي الراجل؟ يجيب لك الماكلة ولا يجيب اللبسه ولا يكري يسلك الكرا ولا الاولاد. الولاد انا des fois نقول لهم صحاباتي غير les marqueurs تقولي راهم ياكلوا فيهم هذوك les marqueurs اللي راهم يكتبوا. chaque fois لازم نشريو les marqueurs منا. donc حنا اللي لازم نسا نخمو شوية، وحنا نسا حنا الخير، حنا الخير وحنا الشر. حبيتو حنا كيما نقولوا المراة دائما، راني عاودتها لكم شحال من مرة، الخير مرة والشر مرة. حنا اللي نديرو، حنا اللي هذيك الدار نقلبوها جنة وحنا نقلبوها جحيم كيما نحبو حنا. يا لو كان في الضيق، كاينه اللي تلقاها ساكنة في قصر، بصح كي تلقاها ما عندهاش القناعة وما عندهاش الرضا، وتلقاها دائما مرا اللي تشكي حاجة ما يعجبها. والقناعة صدقوني القناعة كنز لا يفنى، ولازم نصبروا. هذا الراجل كي ديتيه ما عندوش دار وما عندوش، وقيسو قيس حاله. انتي من الاول على بالك تعيشي هذه المعيشة اللي لازم تصبري. يوم كاين الحمد لله كي نجيو نشوفوا وحده ما راهو كاتلها الشر، الخبز كاع الناس راهي تاكل في الخبز، ماشي زعما كي تقولي انا ما رانيش زعما ما تشوفيش لهذوك الكماليات، ما تشوفيش للناس هذوك اللي الفوق الفوق. ايه تمناي وكوني فحله وديري الطمحي باش توصلي كيفهم، بصح عيشي قيسك قيس حالك، شوفي روحك. jamais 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 تكومباري روحك مع الناس، حذاري ثم حذاري ثم حذاري تقارني روحك مع الناس، والله تحسدي الناس. انا نشوف مرت سلفي هذه عندها، ولا مرت ولا خويا، مرت خويا ولا اختي ولا ما على باليش، ربي يكمل لهم، نفرح لهم كيما ربي يرزقهم انا يرزقني. انا شفت مرت سلفي هذه شرات هاد la cocotte، نفرح لها، ربي يكمل لها وربي يبارك لها فيها. تجي نهار وانا نشريها. انا مرت سلفي كي شراتها ورات لي، والله غير فرحت لها من قلبي، ça m'a fait plaisir. من بعدها وجا نهار وين انا ثاني الحمد لله راني شريت. فهمتوني كيفاش؟ خمو بهذه العقلية تاع الرزق على ربي سبحانه، jamais تبخلوا الناس، jamais تبغضوهم، وربي هو الرزاق. وتحداي قلت لك لازم تصبري، ما تروحيش. انا قلت لكم ظلي طيبي الماكلة من بعد طيشيها، من بعد هذاك اللي راكي طيشيها وتبذير. هذيك لو كانت عرفتي تنظمي هذوك الدراهم، تروحي تقراسيهم ملهيه، تستثمريهم، تلمي بشوي بشوي، تشري عفايسك صوالح اللي خصوك، ولازم تشري nécessaire. ماشي انا راني كاريه زعما نجي نلعبها ونجي نوري لكم اني شاريه ما على باليش انايا هذاك الاخر service ب5 ملايين ولا 6 ملايين. هذيك يا سيدتي كي تكوني عندك دار، الا شريتي service ب5 ملايين ولا بصحتك. اما مادام مازال ما عندكش الدار، ابداي في الدار وابداي في الحوايج nécessaires، حوايج اللي يسهلوا عليك. مثلا la cocotte 5 5 كنتي طيبتي ماكلتك، هذيك المقله تحتاجي rapide وانتي درتي عفايسك، تربحي الوقت، parce que الوقت هو الصح. فهمتوني؟ donc نتمنى ان شاء الله عجبتكم la vidéo. حبيت juste برك صدقوني هكا نحب نمد لكم طاقة الايجابية، surtout الناس اللي بداو من الصفر، نعطيكم طاقة ايجابية ونعطيكم هكا شوية تحفيز. والى فيديو اخرى ان شاء الله.